أبارك الرب في كل حين، وعلى الدوام يهلل له فمي. تهلل نفسي للرب فيسمع المساكين ويفرحون. عظموا الرب معي ولنرفع اسمه وحده. طلبت الرب فاستجاب لي، ومن كل مخاوفي نجاني. انظروا إليه واستنيروا، ولا يعلو وجوهكم خجل. المسكين يدعو فيسمع الرب، ويخلصه من جميع ضيقاته. ملاك الرب حول أتقيائه، يحن عليهم ويخلصهم. ذوقوا تروا ما أطيب الرب، هنيئا لمن يحتمي به. خافوا الرب يقدسيه، فخائفوه لا يعوزهم شيء. الكافرون يحتاجون ويجوعون، ومن يطلب الرب لا يعوزه خير. تعالوا أيها البنون واستمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. يا من يحرص على الحياة ويحب كثرة الأيام ليرى خيرا، صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. تجنب الشر واعمل الخير، والتمس السلام واسعى وراءه. عينا الرب على الصديقين، وأذناه تسمعان نداءهم. الرب يواجه من يفعل الشر، ليقطع من الأرض ذكرهم. يصرخ الصديقون فيسمع الرب، وينقذهم من جميع ضيقاتهم. الرب قريب من منكسري القلوب، ويخلص المنسحقين في الروح. الإساءات إلى الصديقين كثيرة، ومن جميعها ينقذهم الرب. يحفظ عظامهم كلها، فلا ينكسر منها واحد. مساوئ الشرير تميته، ومن يبغض الصديقين يعاقب. الرب يفتدي نفوس عابديه، ولا يعاقب من يحتمي به.